السلام عليكم مربيات ومربو التعليم الأول، مرحبا بكم من جديد متتبعين ومتتبعات قناة عالم إبداعات أم زينب. اليوم غادي نشارك معكم عمل يدوي خاص بالمسيرة الخضراء ضمن سلسلة الأعمال اليدوية اللي اقترحت عليكم. هذا اقتراح جديد نتمنى يعجبكم. هو كاين عدة أشكال، ولكن نتوما غتختاروا الشكل اللي بغيتو هو اللي غديروا. المهم أنا اخترت لكم واحد الشكل وغادي نحط لكم اشكال اخرى درتها قبل، وانتم غادي تختاروا الشكل اللي يناسبكم. ملي غادي نخدموا هذا الشكل وغادي يكون جاهز، يمكن لكم ديروه في ديك البرايصه اولا في المكوات، يعني ال planche اللي كنسرحوا بها الحوايج، يعني كتسخنيه، يعني ملي كتحطيه هو كيتنفخ automatiquement. هاد اوراق الفوم كيتنفخوا، تيعطيك واحد الشكل زوين. المهم كيمكن لينا اللي ما عندوش هاد الاله هادي صافي ماشي مشكل. المهم يمكن نخدمو هكا عادي بلا ما نديرو في ديك البريصه، ولكن هذيك البريصه كتعطيك شكل يعني كيكون منتفخ شوية وتيكون كيكون انيق. المهم ليكم نتوما الاختيار. انا في القناة الاولى ديالي كنت درت هذا الشكل ودرتو ليهم فاش كان غادي يجي عندنا ميكي ماوس، درتو ليهم حيتاش هاد القناع مثلا غادي نخدموه دابا مثلا في المسيرة، وغادي نخدموه في جميع الحفلات ديالنا، يعني التنكريه، باش مثلا الا كنت بغيتي تبيني الوليدات وما بغيتيهمش يبانوا كاملين، او لا في الحفلات التنكريه كنديروا هاد les masques. المهم هذا اقتراح وهذه فكرة يمكن لكم تختاروها للمسيره الخضراء ان شاء الله. نخليكم تكملوا مشاهده الفيديو الى النهاية، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله. تحياتي لكم.